Collab ما كانش عزيز، ما كانش collab. ها بانس collab. ها نبداو وبلا فيوزا. هبالك المشاهدين ما يعجبهمش الحال. انا يقول لك استنى نسير ريقلها. اي ولا نقول لك كيفاه نديرو، خليها هكذا وخلاص. اي ها بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، الزول فلاون، مرحبا يسون، اهلا بكم ومرحبا في عدد جديد من اعداد طالع حابط مع الشيخ النووي بور تيفي. في الحقيقة اليوم راه سهران معنا اليوم زاكي كبير monteur كذاب يا اخي، اللي يخدم المونتاج. زاكي اليوم اول مرة يزورنا في الاستوديو، موالف مسكين تحت في المونتاج، وراه عزيز وزاكي. وين هذاك نسيم الكاميرا. ايه تحية للتقنيين اللي راهم سهرين على عذبتهم ولا عذبتهم. المهم يا جماعة الخير، بقى قبل ما نبدا كما العادة نوجه تحية الى العزايج والشيوخه ونطلبوا منهم التحية. فيسبوك راه واجدة، هيا اطلق الفيسبوك يا عزيز. هاي اذا خويا صحيت www.facebook.com مطرق مايل طالع حابط مطرق مايل. شوفوا بالحقيقة يطفل طفي التليفون. في الحقيقة اليوم العدد تاع اليوم انا نقول لكم مباين باللي صامت، بس الله غالب انا راه جاتني مفاجأة، قال لك لازم تسافر حالا، وفي هذا نهاية الاسبوع ال week-end. درت حسابي قلت انا ذاك نروح ونخلي خاوتي مشاهدين احبابي خليهم بلا طالع حابط، ما قلت والله نسجل لكم العدد ونروح، وان شاء الله ارضوا علينا برك، طالبين الرضا تاعكم والدعم تاعكم والانتقادات. معليش الانتقادات رانا راضيين بها قابلين بها مهما كانت. احنا نية تاعنا صادقة. البرنامج هذا راهم كاين جماعة بزاف راهم يتصلوا بيا يقول لك انتم ايادي اجنبية تحرك فيكم وفرنسا. يا اللي يحب يجي رانا في Alger centre في la ville، قاي هنا برك في les environs تاع شوفالي. سقسوا على البور تيفي روحوا تشوفوا. معدل العمر 23 سنة 24 سنة، كاع شباب الله يبارك، النص كبير كاع célibataire و célibatatrice، كاين قايل نوي يبارك اللي متزوج وزوج قروده واحد اخرين. شباب الله يبارك كاع يحبوا الجزائر، تقنيين وصحفيين. ونقول لكم حاجة والله من كل ربع الوطن، من كل الولايات، من باتنا، من باريكا، من بسكره، من سطيف، من البرج، من تيارت، من مديه، يعني والله من الجلفه، من كل الولايات شباب. قناة البور تي في هذه والله غير شباب، تحب اللي يحب يجي يشوف. احنا ما تحرك فينا لا ايادي اجنبية لا ايادي خارجية، رانا في بلادنا نخدموا ورانا نتعبوا بالشيء اللي كاين. والحق تاع ربي كاين واحد الكلمة نقولها لكم اليوم، رانا والله غير احرار والله العظيم. الناس راهي تطلق في الادعايات والاشاعات. زاكي ما كان حتى واحد قال لنا واش راكم ديروا، ولا نقص ولا حبس ولا ما كان لا ضغوطات لحد الان، ما كان حتى واحد. انا واحد من الناس اشهد عليها يا ربي، ما كان حتى واحد قال لي واش راك دير ولا علاه ولا كيفاه. الحمد لله هذا فضل من عند ربي، كثر خير ربي. احنا هذه اللي راهي عاجبتنا، رانا في بلادنا احرار ونتكسلوا في بلادنا الحمد لله يا ربي. والبرنامج هذا الكرسي زينة زكي على بها راش نايض على جال الكرسي، على بها الناس تمد الرشاوي وتمد التشيبات وياكلوا الحلوب على جال الكرسي. قلت لك المهم ما كثرش الهضرة باه نسجلوا زكي. با واش راك عندك عزيز؟ يا زكي عزيز يا اخي قلت لك عيط لي زكي قال لي يا صبرك عندك سفر مستعجل، قال لي راني موجد لك كلش. ها درك شاف يا سيدي ابو ضياف هذا كل يوم انا دواء، كل يوم ناكل بوضياف، كل يوم دواء. يا بوضياف وزير الصحة يا خويا، هذا بوضياف كل يوم يتبع فيا هو فروخي وعمار قولو ما يخلونيش tranquille. نسمعوش عنده يروح اطلق لنا بوضياف واش يقول. C'est moins que zéro. C'est moins. C'est très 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 négatif. با با زيد شكون الاخر؟ كيفاش عندكم؟ شحال عندكم من مجاهدين هنايا؟ شحال عندكم من مرضى؟ شحال عندكم من عجوز اللي ماشي قادرة تتحرك؟ شحال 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 شحال؟ يا اخي روحوا les urgences برك، les urgences. هذوك الناس اللي يجيو باش يقعدوا عندك في la réanimation، قول له ابقى في بيتك وانا نجي نعالجك، حافظ عليه. ما عندهمش الناس، يستحيوا يا جماعه. خليونا في منطقة اللي نعرفوا بعضنا مليح. الناس ما عندهمش باش يتنقل من داره، ولا المراة ولا الراجل ويجي. انا نتكلم كمواطن يا جماعه. كلام ما زين. يقدروش يجيو مساكن، وضروري يجيو وكذا. روح ليه انت، انت تروح ليه، لازم انت تروح ليه. اللي يجي ليك وهو تعبان، قال ما تزيدش تجي يا يما ولا يا بابا، ابقى في البيت نتاعك وانا نجي نطلع عليك ونجيب لك الطبيب وندير لك la tension تاعك وندير لك كذا وندير لك كذا. لا حبس، لا مش حبس، قادر لا حبس. dans un état de rien. سي بوضياف راه يقول كلام زين، وكي تسمع هكذا وتحكمك الدوخه وتدوخ، تقول راك تفتح عينيك تلقى روحك في جمهورية افلاطون. جمهورية افلاطون، كل حاجة مريقله. اطلق، خليه يكمل، اطلق. réanimation، ندير له un sérum، ندير له des fortifiants، ندير له des calmants. على بالك يا جماعه، هذا هو الهدف. ذئابة في قطاع الصحة. يا ابو ضياف، يا سي يا الوزير ابو ضياف، يا اخي حقا قلنا لك انتم هذا اصلاح المستشفيات شحال عنده؟ 20 سنة يا سيدي. الاصلاح هذا 20 سنة وانتم تصلحوا فيها ما تسقمتش، مازال ثاني دوك كل خاطره تجيبوا لنا فكره. الوزير بوضياف راه يقول لكم باللي دوك احنا قال لك احسن وسيلة للدفاع هي الهجوم، معناها بوضياف راح يهاجم على المرض. ها قال لك في عوض لا يجي لي المرض للسبيطار، نولي انا السبيطار نروح للمرض للدار. يا ويا الصحة ويا الصحة ويا حبيبة مولاها ويا حبيبة مولاها. ايه ها يا حبس، جاتني مكالمة، مكالمة. الو الشيخ النووي. ألو. بوه رانا لقيناكم على الموضوع هذاك نتاع السبيطارات، إيه، نتاع المرضى نتاع سي بوضياف، إيه. إيه. هذاك هو. ايه. انا درك دون علمك باللي المرضى نتاعنا راه تنقلوا للسبيطار وراهم ما لقاو حتى واحد. هي واش كاين؟ شوف، ماذا بكم l'application هذه اللي تعلمونا بها ياسر. وش من l'application هذا؟ وش من l'application يا عزيز؟ هذا وش راه يقول؟ بومباردي وش راه يقول يا عزيز؟ يا l'application هي الجديدة اللي جابها بوضياف. قال لكم المرضى في عوض لا يجوا لينا، احنا نروحوا لهم. معناها في عوض لا المرض يجي للسبيطار، نولوا نقصوا عليكم، ريحوا في بلاصتكم انتم والمرض، احنا نجوا لكم للدار. هذه application جديدة يا بوي، يا بوي. من نجيك واش نقول لك يا عزيز؟ ماشي قلت لي الاستعجالات تاع بني مسوسه يا سيدي. هرم المرضى راحوا للاستعجالات تاع بني مسوس، لقاوها خالية على عروشها. هات لك تشوف، هاي ها، لا حياة لمن تنادي. ها قال هنا في بني مسوس، ها ظلمة ظلمة. هاي تاع البلاط، هاي تاع البلاط. احبس. يا بوي، اصلاح المستشفيات. يا يا بوي، ها البوكس رقم 1 والو، سكرتاريا زيد والو، فارقة على عروشها والو والو، موت يا القليل. قال لك القليل يموت في الليل، القليل يموت في الليل. كون ذيب من الذيابة تديه كوبتير، تديه تداويه، ويشروا له قلب بالاورو، ويشروا له كبده، ويشروا له مصارن، ويعاودوا له كركاسه. يا الريه ثانية، كلاوي ثانية، راه كلش يتباع في الخارج. حتى القلوب راهم يتباعوا، الناس اللي ما عندهاش القلوب راهم كاين قلوب في الخارج بالاورو. يا بوي، والقليل المسكين يموت في الليل يا سي بوضياف. وهذه رانا نقول لك فيها مباشرة، القضية راها قضية تسيير. راه عندك الذيابة في قطاع الصحة، هذا مكان. وبناء عليه يا فتاح رزاق، بورصة النووي، سي بوضياف، هذه الخارجة الجديدة تاع الرحول المرض نصدموا ليه للدار، خليتو سبيطار فارق ياه وتروحوا للمرضى. قال لك ما قدرش للمعزه، قال لهم جيبوا لي العتروس. هابط اسي بوضياف، هابط، اطلق يا عزيز، اطلق. يا ودي زكي راه قال لي على الفيوزه، يا بوي انا الفيوزه واش ندير لها؟ هديها معاك المدية اخدمها ولا وين الحربيله؟ ديها الحربيله قعدت كيما ذاك اللي ساكن الفيوزات. والله خليها غني. يا نبقاو في المرض، نبقاو ندورو غير في المرض. لكن نهار خرج لنا واحد يسموه زعيبط وطلعناه، ياه طلعناه وطلعناه، هاوليك زعيبط طلعناه وطلعنا بوضياف معاه. اول مرة نطلعوا بوضياف، دائما طايحين عليه ننتقدوا فيه ونقولوا له يا ودي الصحة، الصحة القطاع تاع الصحة راه حساس جدا، والشعب الجزائري راه كاع مريض. وما يخفاكمش باللي كاين امراض مزمنة، الامراض المزمنة هذه اللي لاصقه في بنادم ما تخطيش حتى يموت. مثلا كيما مرض داء السكري، تحية للجميع، هي في الحقيقة تحية كاع للشعب الجزائري راه كاع مريض. ياه ايه هاش واش نقول لك، هاشرب القهوة مرة وخلاص راح ندير لك زكي. المهم قلنا المرض السكري هذا داير العجب. يخرج لنا هذا الشاب يسموه زعيبط، قال باللي ودرنا ضجه عليه وحنا رحنا مع النية وقلنا باللي راه لقينا الدواء تاع السكري، والناس ولاو يبعثوا لنا الناس اللي عندهم المرض، قال لك اقصبوا لنا، قول لهم يخدموا لنا الدواء، وقعدنا نستناو. ومن بعد ظهرت حمار افريل، واش من شهر انا فيه؟ ياه ماي ثاني فيه السمكة ولا ما فيش؟ فيه حمار ولا بقل ولا؟ يروح قال لك سمكة ال poisson d'avril، وحنا دركا في ماي خرج لنا حمار تاع ماي ولا بقل تاع ماي قيول. دركا لا لا راني على السمكة سيدي، تعودوا كش ما تفهموا انتم راكم تقابروا في النوي، الكلمة اللي يكلمها تقولوا براها. البارح ثاني هضرت على السويدان، الراجل قال لكم ديروا ثورة، انتم قاعدكم الحال. السويدان راه دار اعتذار في الصفحة تاعو تاع الفيسبوك. المهم نبقاو نقولوا لزعيبط، زعيبط وحده وحده يسموه زعيبط، ها يسموه زعيبط. هذا قال راني نسمعوش قال، هسه نكمل الجماعة باه يفهموا. هذا راه وحده وحده قال لك انا غصبوا ليا وراني لقيت لكم الدواء، وراحوا لوزير الصحة واستقبلوا بوضياف وطلعناه. ومن بعد سمعوا على الاخر خرجت قاي فوشينك هذاك فوشينك برك، هات لك واش راه يقول. ماهوش دواء chimique، ماهوش دواء. نعم. مكمل غذائي. واش يدير في الجسم الانسان؟ هذا واش يدير في جسم الانسان كي يتغداه الانسان، il corrige، parce que الخلية تاع ال diabétique حلقومه ناقصها une خدم لكم حلقومه عزيز، la composante حلقومه والله العظيم العبها لنا ولا غير العبها لنا، انا دارني contre-pied يا remplacer l'insuline ولا تحبس السكر، هذه شعوذه. شعوذه ها يا بويا، حنا فرحنا قلنا شاب خلق لنا الدواء دوك نديروا ضجه ودخلنا الاورو، يولوا متطابعين التوانسة والمراركه والمغرب العربي وافريقيا متطابعين، ها وطلعنا ابو ضياف ومن بعد ظهرت لنا غير فوشينكا. يا ودي هذه مسكينه الفيوز هذه والله غير راحت. يا زعيبط هابط هابط، وواحدة في خاطر جماعة السكري هابط. هات لك يا عزيز، هات لك ولينا لعب. قضية واحدة أخرى ثانية تاع الجنس اللطيف. اه ماشي الجنس يا لطيف، قلنا الجنس اللطيف يا عزيز. ها ثاني تعودوا تأولونا ثاني. كاين السيدة الوزيرة السابقة نادية العبيدي اللي كانت حاكمة الثقافة ال culture، وقلنا ذاك النهار هضرنا عليها، قلنا راهي تحدات السيدة ثاني لويزة حنون حزب العمال تاع التروسكية ولا الماركسية تاع الشيوعية ولا يسموهم. هالك نادية العبيدي قالت لها بلي راكي سرقتي وغير 12 مليار ولا اختلستي وعندك boîte communication يسموها ال boîte communication، قالت بلي ديتي 12 مليار وليدك دا منحه وراح للخارج ودرتي. خرجت من الوزارة ورفعت عليها دعوى قضائية وتحداتها، قالت لها يا لويزة حنون نقلع الحصانة باه نتشارعوا. درك احنا قلنا يا ولدي والله غيتلفوها لي، دوك انا ما لقيتش كيف ندير يا جماعة. هاملك في زوج نخليهم معلقين، ها سوق النساء. ايه قال لك المجذوب الله يرحمه، الله يرحمه المجذوب، إيه؟ يقول يا سوق النساء سوق مطيار، يا داخل ورد بالك يوروا لك من ربح مليار. قنطة نعاودها، هسه نعاودها. عجبتك ها؟ سوق نسا سوق مطيار، يا داخل ورد بالك، يوروا لك من ربح قنطار ويدوا لك راس مالك. هذه ما قلتهاش انا، قالها المجدوب. يا المهم اطلق لي ناديه العبيدي تهدر. المحكمة تاع سيدي محمد، قدمت الشيء اللي عندي، أكدت الدعوة اللي رفعتها، والقضية الآن هاي في العدالة، وهو استدعاها يوم 22 مارس وهي ما جاوبتش. إذا الآن المطلوب من هذه السيدة أن تلتزم بالوعود تاعها وترفع الحصانة البرلمانية باش يسمح للملف أن يفتح، والقاضي هو يتابع يفتح الملف. يا هذه فقط، احنا نطلبوا ان العدالة زيد له، زيد له، ما نسمع فيك مليح. ايه احبس احبس يا جماعه، ما تقولوش انه راه يدير في ال politique وراه يدير في يجبد هاك ولا هاك بين الناس. انا خاطيني، انا خاطيني انا. هاي ناديه العبيدي حضرت، درك تسمعوا الويزاء ونخلي، شوفوا، ما نهبط ما نطلع، نخليهم معلقين بزوج حتى تجي العداله، هي تدبر راسها، تهبط من تشاء وتطلع من تشاء. هاي اسمع الويزاء واش تقول. أنا سألت وزيرة الثقافة آنذاك حول تسييرها للمال العام، حول طريقة توزيع الصفقات، يعني أني مارست دوري وصلاحياتي وواجباتي كنائب وبالأدلة والإثبات. هي فقدت الصفة، ما عادتش وزيرة، هي اليوم مواطنة. فهذه بالك هي حابة تعاود ترجع وزيرة، فلازم تلقى طريقة أنجع من هذا. إذا كان هي حاطة في بالها أنه كل ما تهجمت على لويزا حنون بالك تتنال رضا مسؤولين، راهي غلطة. كاين طرق أحمد. أخرى معروفة الآن لدى الجميع. صافي صافي، انت راه راضين عليك المسؤولين. يا المهم انا والله ما ندخل روحي، يبقاو معلقين في زوج، ما نطلعكم. عزيز خليهم معلقين في زوج، في اثنينيات. هيا اطلق عليا، هاي تضحك. احبس احبس احبس. يا شو هي تضحك. إيه، هاي تضحك. المهم اطلق عليا، اطلق. عندنا واحد حيه، واحد الحية راهي جاتنا، والله العظيم قال الحجرة تبكي. واحد القطاع يسموه التكوين المهني والتمهين، واحد الخطرة عندها مده كنا طلعنا هذاك ويسموه وزير التمهين والتعليم يا المهم وزير التكوين المهني والتمهين يسموه مباركي. مباركي هذا بعثوا لنا الجماعة توعنا، الجواسيس توعنا، بعثوا لنا واحد الصورة من سعيده، تحية لنا السعيدة، صوره لواحد المركز تكوين مهني يسموه مركز تكوين مهني برزني الشيخ عمروس سابقا سعيدة. نهز راسي يا ودي علي. ها اطلق لنا نشوفوا هذه المعاناة هذه تاع المركز هذا. ها هو المركز، اطلق. يا هو مركز التكوين المهني. ها زكي دار لكم الموسيقى باه تتمتعوا. هيا روح اطلق بلا ينكر، اطلق. ها هو وين اقرا الصوت تاع يمشيها. يا مركز التكوين المهني، ها تقول كي تقول قندهار قارقات دنيا. يا ودي شو شوف هذا كيف يرحم والديك يا سي مبارك ولا. ها هاي الورشة، ها ودراهم تاع الزواوله مساكن ليتامى، بقرة ليتامى مسكينة، بقرة ليتامى ما تاكل ما تصلح ما والو. ها كون جا رزق ذيابك وراه يشعل. لا يعني ما تخافوش ربي. يا والله غادي تقول مضروب بال nucléaire بالنووي. شو تقول الكويت اصدم عليها صدام، اصدم اصدم يا صدام، اصدم اصدم. شوف شوف يا دلالي شوف. ها موسيقى زينة دي تاع حزن. ها بصح اللي عنده القلب يبكي واللي ما عندوش باه يبكي، اللي ما عندوش قلب نشرو له قلبه. خويا الذياب هذو كيف نديروا لهم عزيز؟ والله العظيم اسكت برك. ها رانا نقاسوا معاهم وخلاص. هذه وشنو قارقه؟ قول والله قارقه داخل مركز التكوين. يا هذا واش صرالو، هذا واش بيه؟ ياه با وقعد هكذا ما نقاوه ما والو. يا ديني يا ديني. ياه. يا ولدي يا، لكن اسمع الموسيقى حايله، ترقد والله غاي ترقد. يا سي مباركي، وقيل وراه مباركي كيش ما عنده تصريح ولا والو. وري لي قال الفوتو تاعو نهبطوه، خلينا نروحوا لحاجة واحدة اخرى. يلا خليني، الطيارة راهي تستنى. هذا هو، نهبطوا direct. هابط هابط، هيا ريقل القطعة تاعكم، بعد نسمعوك ونهضروا معك. هيا يلا. يا زاك عزيز، اليوم والله شفت كيف الخدمة تاع، قال لك خدمة تاع سريعا كيفاه. ها وراها الفيديو تاع الحزب هذا وراه، يسمى نخدموها كاع نص نص. المهم دوك كيفاه ندير انا؟ لا لا، استنى استنى، ها نفهموا الجماعة هابا ما يقولكش راه هذا حزب التجديد الجزائري، المقر تاعو جاي في الجولف قريب la présidence، وزارة الخارجيه، غير في الطلعة فهم. تلقى واحد الخطايفه هكذا مصوره هكذا، خطايفه تاع بوكروح بكري، كانت عند بوكروح، بعد بوكروح جابها وزير وراح وجا واحد اخر موراه، ولاو متابعين، كل خطره يخرج واحد، ها كل واحد خطره يجي. دوكا راه كاين واحد يسموه بالعتيقه، بالعتيقه كيف يسموه؟ اعطيني الاسم الكامل. المهم بالعتيقه هيا خلاص. المهم هذا جماعة تاع المكتب الوطني جابوا حكم قضائي يا اخي، وجابوا l'huissier de justice. يا اخي راه كاين البيدون تاع الماء بهندوش، راني مسموح نهضر بالروميه فرنسيسه، الله لا تربح على الفرنسيسه. قلت لك كي جابوا الاخر المحضر القضائي باه ينفذ، باه يدخلوا المكتب مقر الحزب، هما غاي زوج بالعتيقه، واحد كادنا الحالة وسكر على روحه بال barreautage وقال لهم والله ما صرات. يا بويا يا بويا، هذا القانون ما فهمناش والله ما فهمنا. هذا راه جاو الجماعة تاع الحزب هذا جاو لينا وراهم اشتكاو، وقال لك اسيدي لازم توقفوا معنا تفهموا الناس الراي العام، تقولوا باللي هذا الشيء اللي راه المنكر هذا حزب معتمد عنده مقر في العاصمة والناس عندها حكم، مكتب وطني كاع جاو باش يدخلوا الحزب تاعهم. هذا لا رئيس الحزب ولا يسموه هذا، قال لك ما عنده حتى صلاحيات وكاع خلاص طار الحمام. هما زوج سكادنا سكر على روحه وقال لهم والله واحد ما يدخلها. المهم نسمعوا واش راهم يقولوا، اطلق واش راهم يقولوا. لجأنا إلى المحكمة وجبنا ترخيص من المحكمة، أمر من بالدخول. وقوبلنا بالرفض من هذا الشخص اللي هو يدعى ويتزعم باللي هو أمين عام تاع حزب. الوقفة تاعنا اللي راهي دروك باش ندخلوا للمقر ومن بعد نستدعوا أعضاء المجلس. أنا هذا سي حسن بولعتيقة كنت معاه في المؤتمر اللي درناه في 19 عاود اسمعوا عاود 2014. ردني غير شوية ولي ما صار احبس. الوقفة تاعنا اللي راهي دروك باش ندخلوا للمقر. يا ودي نسمعوا اسمه. ومن بعد نستدعوا حزب. الوقفة تاعنا اللي راهي دروك باش ندخلوا للمقر ومن بعد نستدعوا اعضاء المجلس. انا هذا سي حسن بولعتيقة كنت معاه في المؤتمر اللي درناه في 19 جوان 2014. والله ما نعرف وزير الحزب رفضته. سهل عليكم، أرأيتم حزب سياسي بهذا المنظر؟ وهذه وين هي؟ أسوار مغلقة وكأنه ملكية خاصة. هذه وين هي؟ أعضاء المجلس راهم والمناضلين تاع الحزب راهم خارج الأسوار، وشخصين فقط يستولون على المقر. كل ما نجول لهذا المقر إلا ونكونوا مرفوضين من طرف هذا الشخص حسن بولعتيقة الذي لا يمثل أي شيء. يسمى هذه بلاد la mafia. هذا كيف هذا كل كاين حكم وكاين l'huissier de justice وجاو المكتب الوطني ويسمى دوك. انا ثاني دوك القناة ندير البور تي في درك، هيا دوك راني نسجل في الليل، دوك نكادنيها والبور تي في تاعي. هيا يلا خرجوا عليا، اخرج عليا اخرج يا والله العظيم. هذو زعما الاحزاب اللي هما القانون وما القانون هكذا يديروها. المهم هذه احنا تجاوزات، احنا هذو الناس جاو لينا وعطاونا وثائق وعطاونا وشفنا ورحنا خرجنا معاهم. دوك انا نداء للسلطات يا سيدي، دوك ما نهضرش والله ما عندي تعليق كاع، والله ما نعلق. اطلق عليا عزيز، اطلق اطلق. وش مازال عزيز؟ علاه البيدون تحوس عليه يا سيدي؟ فرنسا كل يوم ثانية، يا قلبي راح يخرج من فرنسا هذه والله. كم ديروا فيها سكارة. ها الربيع العربي فرنسا، قولوا والله الربيع العربي فرنسا. كيف الربيع العربي يا خويا؟ انا ما نامنش حتى نشوف بعينيا. هات لك شوف. هذه وين؟ في اوكرانيا. اوكرانيا ما كاش منها. يضرا فيديو شوب هذا. يا فيديو شوب. هذه راهي صورة مفبركة. روتري يا روتري بالرومية احمد صح لوف. فولي ولا لوف؟ هلا فرنسا صح. يا بوي هذه ويكتا اليوم البارح ولا اليوم؟ ابوي بالك هذه ايادي اجنبية. هذه اسمع، هذه ايادي اجنبية راح يتحرك فيهم. وهذول متاكلين هكذا. يا حبس هذا ماشي سانزيليزيه. يا السانزيليزي هذا وين راه بصح البوطو تاع الحديد الكبير؟ البوطو هذاك عمرك بلي الحديد متزايره. ما على بالكش بلي كاين واحد المنجم، منجم تاع حديد جاي في جهة مليانة، جبل النسور وعين التركي. هذاك المنجم داو منه الحديد وداروا ال train وداو الحديد وبناو هذاك توفيرال ولا يسموه tour Eiffel. المهم tour Eiffel. احنا راه عندنا tour Eiffel هذاك البطوات تاعنا تاع سوناغاز في كل بلاصة. المهم بالمناسبة والله خلينا الموضوع هذا ما نهضرش عليه. ها فرنسا هذه شفتوا سيدي، ولا مش مأمن كاع ناس الثورة العربية، الربيع العربي، ايادي اجنبية. هما عندهم ثاني ذيابه، هما عندهم الحلالف، عندهم الخنازير. يا خويا انا فرنسا لا توري لي بها. هذا مايو كل تهرايو، كنا نهضر لك راك تشاشفه، هنا ما نشاشفه ما والو. يا ربي قال بسم الله الرحمن الرحيم وتلك الايام نداولها بين الناس. واحد المثل يقول لك يا شريداله، ويقول لك ثاني يا ودي انا فرنسا ما نعرفش نهضر، ما نكذبش عليك يا زكي يا عزيز. نروح لارجا، خليني نروح نودع ونروح على روحي. خليني الطيارة راهي تنوض في الرياشات راهم يدوروا. انتهى العدد تاع اليوم. دائما نطلب منكم تحية للعزايج والشيوخه يدعوا لي للنوي، وثانيا انا ندعي ونفدوا كاع يدينا ان شاء الله ربي ينجح وليداتنا في الامتحانات المقبلة، البكالوريا والتعليم المتوسط راهي تلفت لنا كاع بالقبريط، المتوسط والاساسي، والناس اللي عقبوا كاع ان شاء الله ينجحوا. وثاني مبروك الخويا عدلان اللي راح نفرحوا به، ولو انه وصاوني امو قالت لي قول له راك هابط. وثاني تحية لوليدي، عندي ثاني وليدي عدلان، وليدي وليد النوي، تحية ليه. ونوجه تحية خالصة الى جميع الشعب الجزائري، خاوتنا اللي راهم في القربة. اطلق لي فيسبوك ايه بك الله نقول ذكرات وانا نقول WW راهي باينة قدامكم، فيسبوك دورت كما مطرق هاي من المطرق هاي ايه. لا قلنا تحية للناس الجزائريين اللي راهم في القربة، خاوتنا اللي راهم يشوفوا فينا في النوي، تحية من عند النوي من خالصة من القلب اليكم يا جماعة القربة. ان شاء الله يلمنا عليكم ربي في نهار زين ان شاء الله تجوا لينا. على بالي بلي في رمضان تجوا تضربوا الزلابيه وقلب اللوز، ياه تسهروا معانا وتلعبوا الدومين، ياه يشتوا يلعبوا الدومين. ايه المهم قربه واعرة، النوي راه مجربها يقول لكم عليها. لا ثاني تحية الى افراد الدرك الوطني المجموعة الاقليمية بومرداس اللي عرضوني النوي، يكثر خيرهم، عرضوني وحضرت الابواب المفتوحة. وصراحة المجموعة الولائيه تاع بومرداس نموذجيه، يعني حقوا نتائج باهره، نتائج زينة، تقلص الجريمة والحوادث حوالي ثلاث مرات، 300% تقلصت بفضل رجال يعني واقفين ويخدموا. ربي يكون في العون ان شاء الله. نوجه لهم تحية من عند النوي. وثاني ان شاء الله رانا جبنا لكم الصور، المرة الجاية نوروا الصور ان شاء الله. وتحية الى كاع الناس الافراد الابناء الجزائر اللي راهم ساهرين على امن البلاد، تحية الى كاع الشعب الجزائري بلا استثناء. وكثرت ايه تحية للزاكي وناس حاربين المديه وعزيز وجماعه السطيف وجماعه البث بلال وباسم ونسيم وكاميرامان تقنيين. والى هنا خاطر كون نولي بالتحيات والله ما تفرع سمعنا وما نفريوهاش. تحية الى هنا ينتهي لقائي بكم اليوم، دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واطلق يا عزيز وزكي، اطلق لي جيش النووي العظيم. يوم تأسيس جيش النو العظيم بقيادة قائد الأركان السيد ياسين، الذي أكد أنه سوف يتواصل مع النووي في جميع المهام، وأكد أن النووي سوف يكون طالع. النووي العظيم اخدم الزايدة.